السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ هاني لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بصحة جيدة. اليوم على سبتكم هذا الفيديو بشارع طاهر العلوي بالذات الاخوان، لانه عقلوا مزيان على هذه المنطقة حتى هي الليبية، لان ان شاء الله باذن الله غادي يسالي ال marché كما كنت قلت لكم من قبل. باذن الله غادي يحيدوا هاد ال passe هذا كله اللي انا غادي معاه، اللي كتشوفوا فيه. هانتوما كتشوفوا، عقلوا مزيان باش الا وليداتكم كبروا او هادي وريوهم، قولوا ما جاو تشوفوا شارع طاهر العلوي شحال كان طويل. وهادو راه الدايبيه، راه غادي قالوا يطلعوهم ال marché ملي غادي يكمل هذاك الشيء. علاش دابا ما غاديش يهضروا معاهم؟ ما غاديينش يهضروا معاهم الا من بعد يسالي ال marché ان شاء الله، وغاديين كما قالوا يعطيوهم الفوق والتحت، غادي يكونوا الحواته والخضاره كما كان ال marché من شحال هادي. هنا راه السور الاحمر كما قلت لكم، راه دايرين عليه الكاميرات حيت هي العيالات، داكشي علاش كما قلت لكم الخوت. تحياتي لكم جميعا، تحياتي لخويا مجيدو. احنا اخو مجيدو ديما ما كاينها الجديد ثقافه. الله يرحم المهمة هاد النهار ويرحم جميع المسلمين. هذا شارع طاهر العلوي ودربنا كي داير بخير. هاني امور سفتي ليا مع راسك في النسيم، سبتي عطاوكم في الدار ولا فين؟ بالرحمة عطاوكم كلكم نتوما وخوك برطمه وحلو. شحال نتوما انت والوالد وجوج الدراري؟ خويا الله يحفظك فتاح. وين صافي الاستفادة هي انت والوالد؟ لا انا والوالد والوالدة. الوالدة الله يرحمها باقا، والوالد باقي حي، وانت معاهم والخوادري. خوك يونس اللي الله يرحمه مسكينه رحمه الله عليه، الله الا بخير. تعاون مع الدري. هو شو خويا ودربنا والدرب سيدي كان زيادة وخلق حتى هو درب سيدي كان، وهو راه السابت سمعتوه بالرحمة. الناس اللي كيقولوا لا راه ما كيعطيونا الاستفادة ولا هادي، راه كيعطيوهم الاستفادة ديالهم وكيعطيوهم ديالهم، غير هما خصهم يصبروا واحد المدة، لان هذيك المدة علاش خصهم يصبروا؟ الله يحفظك خويا، تهلا ليا براسك، الله يرحم الخوات اللي في النار. خصهم يستافدوا ديك، يتسناو ديك 3 شهور بما الناس. علاش كنقول لهم بعض المرات كتبقاو تخسروا في الفلوس ديالكم، جمعوا فلوس ال notaire باش تدخلوا مكانها ديال الماء ديال الضوء. هادشي علاش كنقول الناس حاولوا خليو رزقكم، ما تبقاوش تبنيو او ديروا شي حاجة، لان هادشي كله راه فعلا غادي يحيد. وهذا راه شارع طاهر علوي اللي غادي يخرجنا لساحه باب مراكش، اللي كما كنقول لكم ال marché راه كيبنيو فيه، وراه هما تقريبا غاديين طالعين معاه، خدامين معاه ليل ونهارا باش يكملوه، وغادي يعطيو لهاد الناس حتى هما الفوق. وتقريبا كما قلت لكم ماشي تقريبا، راه 250 حانوت اللي غادا تكون ان شاء الله باذن الله، والمغرب غادي كيتحسن. وتحياتي لكم جميعا. وراكم كتشوفوا واحد الكاميرا راه هي فينا، هي واحد ال poste ديال باب مراكش، شاهي داروا كاميرا وداروا الدخلة ديال لا بغيتي تدخل ال marché، ها هو كتشوفوا فيه، هو هذا كاين عطاش، ولا بغى يجي يتقدى مع راسو يجي يتقدى، هو اللي لقى هنايا الشوكة. ها ال marché ها هو راه غادي معاه خدامين معاه. اذا راه قربوا، راه كيطلعوا في البودرات. اذا راه من بعد وغنصوروا لكم وغتشوفوا مزيان ان شاء الله. انتم في رعاية الله وحده، ومقابل مع زنقات بوطويل وساحه باب مراكش. شوفوها كيفاش ولات وال poste ديال باب مراكش، والكاميرا اللي قلت لكم راه ما كتبانش حيت التليفون عندي فيه شوية ديال الشعاع ديال الشمس ما كيشدش مزيان. تحياتي لكم جميعا، كنتمنى لكم تكونوا بصحة جيدة، انتم في رعاية الله وحده، ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله امام هذا العطار الزوين باذن الله.